Alors les Samiristes، على بالكم بلي la bichette تاعكم تجيب لكم غير les bons plans. اليوم جبت لكم هاد le rouge à lèvres rouge من عند la maison Rouge Mouge. هاد le rouge à lèvres ما يتنحى لا بالماء لا باليد. شوفوا، il est waterproof. المهم، حبيت نقول لكم باللي دوكا حتقولوا لي علاش، كيفاش نحوه الا ما يتنحى لا بالماء لا باليد؟ Eh ben، يجي avec des lingettes spéciales، مسحه ويروح، magique. منين جاك هذا الشعر الصفر وطويل؟ درت les extensions. اسمعي، انت جاتك normal؟ نصبح وانا مع ال ménage وانت قاعدة لهنا مع التليفون. اه، جاوني des offres تاع les clients تاوعي، وما تخافوش، هذه غير اختي الصامته بالعسل وما تجوش. طاكيني، ديري يمنى. غير la visibilité اللي ما نديرها لكش. انت تاني. ياك هكا يديروا. غادي. سمعتي؟ ما شتيش بابلو؟ بلا بيا ما تمشيش الدار. Gros plan جيمس، راك تفيلمي في اسكوبار. la casse تاع الديار انا خبير، نخلي دارك فارغة نلاقلها على خير. يا عمري، on dirait Barbie. Merci. هو من توا انا سميرة عايشه بتليفوني، و malgré قافزه وشاطره ما ديتش ورثي، ومع هادو راني نعاني. انا حبيت نتزوج ونتهنى، انا ماشي كيما خوتي، انا ماشي الورث اللي بيا، والسلسله والخاتم تاع الذهب اللي نشوفهم يطيحوا في يدي. انا براسي سلطان زماني. العربي، واش قلت؟ ما قلتش، لا لا، حتى ما قلت والو. وهذا مكانه. Les clients ياك، دوك تجي ما تشوفي تلقاك بالتليفون وانا ندير في ال ménage، تروحي كنتي كي les clients. شوفي، انت تزيدي تدخلي لي في story راني نقتلك. علاه ما تهضريش معاهم هكا في انستغرام؟ كاع يديروا هكا. يما. عيطي ليماك ولا قعدي. شوفي، انا نعطي لها porte-clés وشوية روايح، راني نولي بنتها العزيزة وانت تشديني الشاف. ياه، انت تعرفي تهضري يا بعد نفهموا وش بيكم هذا، وش كاين، وش راه صاري بيناتكم، وهاد الحسوسات علاه حين تنبلوني ولا او عيب الدار لدوك ما مسحتوهاش في زوج بناته. انتم وش بيكم؟ جيت لك هادو هذا نتفرج ربي. انا بديت بالشغل، شوفي مع بنتك ضل شاده التليفون ومع les cadeaux اللي جوها باطل. كمي فمك. ابكي ابكي، تبيك الغيرة. اسمعي، انتي تربي شوية، ما تهضريش مع اختك هكذا. اش بيك؟ اه، وهذو الكادوات هادو منين؟ شكون اللي جابهم الساعة؟ هما بعتوهم لي. شوفي هاد ال cadeau porte-clés، غير شفتو قلت ما يجي بالفتح يما. نعطي نشوف، وهذا ما كان. جيبي لي الازرق هذا. اما تعرفي بنتك تجيب لك غير ال porte-clés. ايه خليك. شوفي هاد الريحة، غير شميتها قلت ما تجي غير في رقبة تما. لا لا حنونه، غير شميتيها ما عجبتكش طبعتيها لها شياته. اما ما تمنيش، نعرفك بلي تحبي الروايح. نحبها، انا نحب الروايح، بصح هذه تسمحي لي يا بنيتي، هذه الريحة تاع بلومبتم تاع زمان، راكي رطع جيبيها لي انا، الله الا عيب. ها وانتي نعتي وجهك، هاي اختك شوف فكرتني. انا ما عنديش انستغرام. ما لا واش عندك؟ عندك النشافه اي تستنى فيك يو هكذا. الطفلة هذه هكذا تاني خرجت البابها سليله واحدة، كان كل ما يدير سرقه يدخل للحبس، وكي يخرج من الحبس ها واش يجيب لي؟ يجيب لي قرعه تعفى. عييت نفهم عليه ما فهمتش. يما واقل مازال ما فهمتي، تشري فيك بالريحه. هي حبت تشري لي وانتي تساليني وقت ثانية. في حاله يا اخي. هيا نوضي يا بنيتي، ما بعد مقلقة ما تزيديش عليا. نوضي نوضي روحي كملي سياقك. هيا. علاه يما كي تشوفي فيا بونيشه؟ mais هادي حقره ولا خليني؟ تسمى لي ما عندوش les abonnés ماشي بنادم. شوفوا، كاش نهار نرفد حيكي وقفتي نروح من هاد الدار الا لقيتوني ها ونديرها. ايه روحي. ايه يخوفوا فينا، اما ما عندها مين تروح. يا بنتي ما ديريش عليا، راني نعرفها بنتي ونعرفها. هكذا ثاني كيما انتي سلالة خرجت البابا، كان كل ما ينوض الصباح يهددني، ها سمعي يا مرهاني غدوه نروح، ها سمعي يا مرهاني غدوه نروح. يهددني وجا النهار وين هو اللي راح عند مولاه العالي وتهنيت منه. اسمعي شي هذا؟ وهذا القلوبه وشنو هذا؟ اما هادو les abonnés كامل يعرفوك وكامل يحبوك ويضلوا يقولوا لي حلي لها انستغرام، حلي لها انستغرام، ديري لها انستغرام، كامل نابونيوها. ما غتقولي ياه اللي يحب يقول دوك هادو هنا راهم يتفرجوا فينا ويسمعوا فينا. اما رانا live، قولي لهم coucou. قول لهم coucou. نوضي لينا ويدي يعني تفضحيني عند الناس ما تحشميش. فضحتيني الله يفضحك ان شاء الله، حضرتينا عند الناس. واش العربي راك ميت وضحك غير الخير. ولا ما نضحكش ولا اضحك على روحك. واش العربي واش زاد فيك؟ قول لي برك. واه فيك حاجة بصح يا العربي، اني كنت بكري كي ندخل لك توقف وتضرب لي هذيك التبسيمه، الله الله درست العقل تاعك تبان. وذاك واش عدت ندخل من بلاصتك من كرسيك ما تنوضش. واش خير؟ غير الخير. لا لا غير خير. سقسي روحك، سقسي بناتك هذوك يدوا السلعة ما يخلصوش يسرقوني. الاخرى واش تقول لي؟ ندير لك publicité ما شفنا والو. ساره انت دوك دابا كدا بناتي، يا كون عطا ربي دوك راهم بناتك. يا مش انا اللي قلتها، هذا قلتها لي انت هذا زمان. وقتها؟ ها نهار كنت طامع. انا مازالني طامع، انت باك تخشيني في راسك. ولا يا وانت ما مازال فيك غير اللسان هذا ما يصح فيك. في حالة يا اخي. اسمع قبيشتك هز التليفون واش كنت تشوف؟ كنت نشوف les reels يديروا واحد les vidéos قلت له بالضحك نسي روحي. قلت له بالضحك وعجبانك. نندب على ايامي والله نندب على ايامي. نهار كامل تهز لي التليفون وتتفرج معاك الوليدات، مش عيب عليك؟ لا عيب والله لا عيب. راجل كيما انت شعرك شايب. يا هذه الغيرة اللي يدير لك هكذا، تحبي نشري لك تليفون وتفتحي page؟ حاشاك انا مسحقاتك تشري لي تليفون. اسمع العربي رقيه كي تحب تجيب التليفون ديرك التليفون يكون عندي. سلامت ولادي نسحقك انت تجيب لي تليفون وما تزيدش تعاودها. هيا ما تقضيش. ما نقضيش بطلت، راح نقضي من عند اسمو جارك هذاك سليمان هايل. لا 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 تشقي في روحك. سليمان ما عنده السلعة كيما ديالي، ما عنده السومه كيما ديالي. سليمان اخا قال لك سليمان يا رقيه. سليمان ودي رايحة هذاك عليه رقيه. ايوا ماكسيم والله لا تضحكي اودي كيف ما تسكروا بيبانكم نتوما. non non حنايا ما نغلقولش البيبان. ايوا ما عندكم كاع القفال الله ينجينا. ما كاش، لا ما كاش القفال ما كاش. ايوا هادي بلاد واحد يروح لها يزورها اودي. واحلم copier اودي عندي العينين راهم مطرطقين عندي اودي. ايوا انت ما تحشم على روحك؟ ها انا نتكلم مع الدار وانت لا يعنك عندي. يا ولدي مشكل فيك انت كي تهضر في التليفون ما تهضرش normal، راك تعيط. واش بيكم هذا راكم تتناقروا هكذا؟ هي واش بيكم؟ هذا ما تتلاقاوش وكي تتلاقاو تديروا حس في الدار، الله يلعب عليكم. شي هذا؟ وشوفي وليدك كي يشوفني نضحك يتوسوس. يا ولدي ما ديرش عليه، هذا بني هذه راهي سلالة كي هو كي باباه. هكذا بويو كان كي يدخل ويلقاني نسمع في اغنية تاع عبد الحليم حافظ او يتوسوس. ايوا عنده الصح. ايوا واش بينك وبين هذا عبد الحليم ثاني؟ استغفر الله، ما تعرفش عبد الحليم حافظ؟ جداتي الله يرحمها تعرف عبد الحليم حافظ او ميت، واش يكون بيناتهم؟ والموتى حالهم قليل. عجوز نروح. ما تروحش اقعد هنا، اني قلت لكم قبيل ما ديرش عليه، راه عائلة كاملة هكذا. سمعت انتم واش راكم ديروا هنا؟ يا ودي رانا لا مع الانستغرام. ايه نندب على الانستغرام هذه دبدبت الناس الكل، كي الصغار كي الكبار. يا دوك جيت جست على العربي هذاك لقيتو لاصق في التليفون هاك، هو ثاني جاح. لا ايه العجوز راني نشوف سلعتي. سلعت ما والو. والعربي طلق يدو شوية. هيا ما تذكرليش الاسم هذا على خاطر من اليوم ما نزيد نخدم من عنده، ما نزيد نروح ليه، ما نحبش نشوفه. اليه اسمع انت ونسحقك اليوم نسحق تليفون جديد وماركه ثاني وتجيبوا لي اليوم. شوف لي مع هذوك المساغر تاعك هذه يجيبوا لي اليوم، وشوف والله واني نحلف وما تجيبوليش اليوم، والله ما تزيد تحط رجلك في الدار هذه. الدار هذه داري مانيش حلتها. اوتيل. خلاص هذه هي كلمة. اويلي ضربت مع العربي. واش دخلني انا؟ العربي يديرها انا نخلص. اش راك تستنى؟ ايوا روح كلم مصاغرك وروح يجيبوا له هاد التليفون، ولا ماك باغي تبات في الدار. السلامة والعافية. حق ربي ما حق ربي انا ما سهبلني la famille مايا. عيا عيا او عيا عيا يسهبلني كيف. راسك وراس مالك. ايوا العربي شوفوك راك دايرة. ايوا السلامة والعافية شام بيبلي. هما ماشي هاك تحكمي هذه تحبسي عليها هاوية تصور وحدها. طلقي برك طلقي برك ودوكا يتصور. هاي تصور. نبدا. ايه باي. برك. احبائي عزيزاتي سمحوا لي هذه اول مرة ندير live، اعذروني. شوفي شوفوا احبائي راني او جاني البغرير تاع مريم، وانا كي جاني البغرير نبعث لكم l'adresse تاعها ونقول لكم الصح الصح، او مش انا اللي درت كل شيء، والله غير بنتي هي اللي درت كل شيء، على خاطر انا خاطيني هذاك خاطيتني هذه الانترنت والله العظيم. وهذاك البغرير اللي بعثته لي واش نقول لكم، هذيك البنه اللي فيه ما شاء الله، يعني اللي دارته يعطيها الصحة. او حتى سعيدة، سعيدة تاني راح تبعث لي، قالت لي نبعث لك الطعام هذاك المفتول تاع اليد والعيش كيما يقولوا الاخرين يقولوا له بركوكس. مالا شوفوا دوك نولي حبيباتي حبيباتي البايرات، مالا اسمعوني مليح مليح يا البايرات. اليوم راح نهضر معكم. شوفوا دوك نعطيكم واحد les astuces، ولا كان عجبوكم ابعثوا لي يا اخي. والاخرى باش ما نطولش معاكم، كاين واحد السيد هكذا، وانا في الحقيقة ما نحبوش والله ما نتفاهم معاه، او عنده حانوت واسمه العربي. يا احبابي شوفوا ننصحكم غير ما تقضيوش من عنده، على خاطر راه يبيع غالي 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 والشر ماكلو. ها شوفوا نظن ما طولتش عليكم. باي. اما الا عدتي تعطي النصائح للبايرات، ها شوفي فينا احنا بناتك. يا وتهلاي في les abonnés تاعك. ايوا ما كاين ما حوستي عليا، ما حوستي تشربي لاتاي، مالك ياك مريضه؟ يا في راسك راهي لا هي في الانستغرام. اويلي ايه السلامة والعافية، حليتي انستغرام ولا ما نحلوش؟ ليه العربي خير مني. ها شوف هذه من الصباح باك، شوف واش طلعوا لي. ايوا ما يطلعوا لك les abonnés. ايوا هذا اخرة الزمان. ايوا في راسك وفي راس مواليك. شوف دعب عليا خيالك. اويلي الهم كانوا يصيبوني غير نطيب لهم ونعطيهم ياكلوا، كلوا روسكم ان شاء الله. هايا سمعتي؟ ايه ندبت لها، ايه خرجت لي كلبه. بسم الله الرحمن الرحيم، هذه الكلبة واش؟ انا وليت كلبه؟ اما راكي تجبيلو. اش ما تتقصريش بيا، خرجت لي كلبه. اما هذا فلتر سناب، اما واش دخلك فيه؟ ريحي في الانستغرام هذاك وكل واحد اخر. تيجاني مصباح وانا نسيق، راح تنوض لهنايا شجرة تاع الزريعه بعدا. اي راكم تبانوا تطلبوا على بالكم، ما بقى لنا ونولوا نطلبوا. زيد كمل علينا نتايا. علاه واش بيكم؟ رقيه دات لكم الغلة؟ يا ودي رقيه دارت انستغرام. او ما تمسخرش. دارت انستغرام وملا يدور مع هذيك سميرة، لا لا les stories لا لا les vidéos، وشغل تاع الدار كامل طاح على راسي. تيجاني. ايوا وصلت لل 5. ايوا اسمع اسيدي. C'est normal حنونه يطلع لك 5. ضل في les lives قالت لك تمد les conseils لبنات البايرات اللي كيما انا، وانا اللي بنتها خلتني هكاك. انتم واش راكم ديروا هنا؟ ربي واش الزبالة اللي راكم دايرينها لي هنايا؟ والله الا ربحت. ايوا رانا صابرين على قضاء مولانا. يا ايه حنقول لكم حاجة، انتم على بالكمش، على بالكم اليوم واش كتب لي العربي؟ كتب لي واحد الكلمة قال لي اللي يضحك يلحق. يضحك يلحق. يا وي قصر معاك العجوز. وهذا تكسار، هذا مش تكسار، هذا انت ما بالكش على واه. هو على خاطر كي هو حل اسمه الانستغرام هذيك، انا كتبت له وعايرته، ودوك كي حليت وانا هو ما عجبوش الحال. ها ما لا جاوبني، ما لا نقول لك خلصها غالية. يا كاع ماهوش عاجبنا الحال، ما هو لا وحده. صار اسمعي يا طفله، نوضي بنيتي سقمي الصالون، ديري لنا شوية مبسه وديري لنا هذيك الخيوه الله شوية مزهر، اليوم راهم جايين ضياف. يبو من وقتاش يجونا الضياف يما؟ كيف هذا؟ هذو المعجبين تاوعي جاوين جاي عرضتهم باش يشربوا قهوة، ورا المشكل. ايوا العجوز نسقسيك برك. هذو المعجبين تاعك جايين على واه؟ هذو العجوز جايين على واه؟ جايين يشوفوني وفي نفس الوقت يسمعوا النصايح تاوعي. oui ها تو على بالكم شا؟ والله يا بابلو انا وطنيتك راني وليت حاجة كبيرة. ايوا ايه حطها في راسك هذه. هكذا كان بهبله تبعي فيها. هذا نقول لك هذا لا تبعتيه او هذا اللي ياكل لك راسك. سلك باباك. ايوا ولينا ناكلوا الريسان حنايا. ايوا هذا خبر تاني. ايوا الدعوة ماشي مليحة، لازمنا حل. لا صح الدعوة ماهيش مليحة. ها هو الفاميليا هذو حمية بلوني طاقيني يا صحة يا ربي. bonjour العربي. bonjour العربي، حق الخير ها تدو في السلعة وما تخلصوش، جيبي لحقتوه وديتو دراهم وما هدرتش، ويماك طاقيني. عندها الحق الطاقي، انت لا تخلي لها هذاك ال commentaire العيانة، من حقها déjà لاك تسويفي فيها. لا تسويفيها، انا خايف عليها من الانترنت واعر. انت الساهل، لا قولي راني نعس فيها وصاي. نعس فيها؟ انا واش كاين بيني وبينها انا؟ تحب تموت الله يسهل. ها هاي بلوكاتني، هاي بلوكاتني كي شاد، هاي بلوكاتني. عباكم الضحك انتم زوج، ما تدخلونيش في حكايتكم، انا خاطيني. خاطيك كله جاي من تحت راسك، عم بالك ما على باليش ولا انت اللي ديري لها في les stories وانت ديري لها ال live direct وكامل. هاي طلعت. ها وين على بالك بلي طلعت؟ قلت لي بلوكاتني. راك تتبع فيها ب faux compte كبيرة العربي. كيف نتبع فيها ب faux compte؟ انتم معاكم بال cent comptes وما نلحقش. ها هاي عندها code promo. دارت كود. قال لك الناس تكسب والناس تحسب، اما دارت compte واو يطلع الهوا يدير الدراهم وانت قعدت تعس فيها، نسيتني كاع لاه جيت، ما نشريش. والله ما تحشموا صحانية الوجه. معليش. معافن، شو هاد العباد هادو؟ هادو ماشي les abonnés، هادو يا جوج وما جوج. علاه يا سميرة وعلاه؟ دوك انا تسمى هكا بونيشه تاع الدار، غير المسيح والماعن السلامة والعافية. راحوا لهلا تردهم. هاك تشوف واش داروا لي سميرة هذيك، لو كان نحكمها مانيش عارفة واش ندير فيها. او تجي هذيك حسابها كبير معايا. سني نعاونك شوية. روح انت خمل هيك وانا نكمل لهنا. وهاجو على داروهم هاجو. حفلة تاع ال sixième. ايوا السلامة، هذا ما هو التليفون تاع سميرة. قول هنا. لا غير هو. لا كاش مبسس. واش مبسس انت غير كرشك؟ لقينا التليفون تاع سميرة سليم. التليفون هذا ديتو خطره ما نعاودش. ما انت جيب لهنا، نحب نشوف علاش داير تيما في انستغرام. عاود تجي فيه الكود. انا عارفه الكود، نضل معاها. ايوا السلامة والعافية. اسمعوا تصور تاع يما. والله غير صح. واه طلعي تشوفي. اش بها هبلت تبيبليهم. c'est normal باش تطلع les abonnés. لا شوف ملي دارت التصاور les likes و les abonnés زادو 100 K. ايوا شوفي هاد ال message. استنى تشوف، راني بعثت لك دراهم l'abonnement باش نجي عند يماك تنصحني. ايوا على يما نصحت روحها باش تنصح الناس. يا وشوفي هادو كاع بعثوا لها الدراهم هادو. دارت الفرتونه وانا لا خبر. الطفلة هذه واعرة، دات الدراهم و les abonnés. نقول لك حاجة راحت عليها. اوا ثروي فلاس. اش راح ديري لها زعما؟ هذيك عليا. اويلي الواعره. اي واعرة، دوكا عاونوني في ال nettoyage. روح انت منا وانت منا، يلا. استنى شوفي، استني. هكاك، حكي زيدي حكي مليح، راني نشوف منا les taches. شوفي مازال الماعن وتواقي، ترجعي الدنيا تشعل كيما كنت ندير انا. والفطور سمية يا اختي رحميني انا وخيتك يا سمية يا سمية. علاه انا كنتي ترحميني؟ يما قولي لي شحال لحقت la vidéo تاعها كي تقرقبت في الدروج؟ 65,000 بزاف عليها. لا نزيدوا لها واحدة اخرى باش تلحق les millions. واش نزيد لها؟ على بالك صورتها وهي تشخر. العجوز وانا صورتها كي طرطق عليها الروبيني تاع الماء. اودي انا صورتها منين حرقت الطاجين. ما لا صورها زيدو. شوف احكم ال zoom على البيدون وروح لرجليها لابسه بشماك. وانا صورتها بلا ماكياج.